حضرتوا رواحكم الكسكسي راس العام ولا راس السنة الهجريه؟ ومش ناكلوا كسكسي راس العام بالقديد وكتف راس العام وعرايس السكر في نابل وكل حضره هذيك والحلويات والى اخره. لكن الاشكالية هذه احنا في ديننا الاسلامي راهو عندنا زوز عياد كهو، عندنا عيد الفطر بعد شهر رمضان وعندنا عيد الاضحى في الحج. donc هذوما هما زوز عياد اللي عندنا. العياد الاخرين والمناسبات الدينية باهي كي نفرحوا بيهم، باهي كي نستغلوهم، باهي كي نعرفوهم ونثقفوا صغارنا خاصة عليهم. لكن كي كل مناسبة تولي فيها تجارة كاملة معاها، يولي فيها مأكولات. احنا تربطت عاداتنا في تونس بالاكل، كل حاجة فيها أكل. المولد عصيدة الزقوقو، راس العام الكتف والقديد، حاسيلو كل حاجة لازم الكرش هذيك تتعبى بحاجة معينة، الملوخية ما نعرف شنو. راهو هذايا له صحي ولا يخلينا نرتاحوا في جيوبنا، ورانا احنا ماناش قادرين باش نوفروا كل شيء هذايا. نستهدوا بالله، حطوا ربي في بالنا، ما نزربوش برشا، ما نتسرعوش. اللي في مقدوره يحتفل، اللي ما في مقدوروش ما يحتفلش. لكن نعاود ونذكر احنا في الاسلام عندنا كان زوز عياد، عيد الفطر وعيد الاضحى. ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير وربي يحييكم ويحيينا لمثاله.